إذا الشابتر 5 غادي يكون غندرسو الحالات تقريبا كاملين. هاد الحالات اغلبيه هما اللي كيكونوا في لي زيكزيرسيس وفي لي زيكزامان، يعني في ليكزيرسيس وفي ليكزامان ما يمكنلوش يخرج لك على 3 الحالات هادو. يعني الا ضبطتيهم مزيان فهمتي لو سمس فيزيك ديالهم مزيان راه ما متكعشرين في هذا الموديول هذا ديال لا ميكانيك كوانتيك. هادشي باش مزيان لا ميكانيك كوانتيك فيه حسابات، وحسابات اللي هما خصهم شويه ديال التركيز، يعني ماشي شي لي كالكول نيميريك، يعني غير علاقات، غير انت خصك تركز. دونك اول بوتونسيال غادي نبداو به اولا شكل ديال البوتونسيال اللي غادي نبداو به، نبداو بلا مارش دو بوتونسيال. دونك لا مارش دو بوتونسيال كما شرحناها في الاول هي شي حاجه دايره بحال هكا غاديه الزيرو واحد اللقطه كدوز للفي زيرو. اوكي دونك هنا شحال الا سولتك شحال عندك من ريجيون، الا قلت كتب لي البوتونسيال، كتب لي لا فونكسيون ديال البوتونسيال، شنو غادي تقول لي؟ تقول لي كيساوي زيرو في هاد لا ريجيون هادي وكيساوي مثلا في زيرو في هاد لا ريجيون هادي، ولا اكس سوبيريور انفيريور ا زيرو. هنا اللي ما خصوش يقول لك بيان سور، هنا لي بروف راه ما كيحطكش مثلا نفس البروبليم. شنو كيدير لك؟ كيدير لك نفس لا مارش دو بوتونسيال، غير فقط ما يعطيك اكس ايكال زيرو كيعطيك ا. يعني الا قلت لك كتب لي البوتونسيال تقول لي في دو اكس ايكال مثلا ايكال زيرو بور اكس انفيريور ا و تيكال في زيرو مثلا بور اكس سوبيريور ا. وفي ليكواسيون دي كونتينيتي خصني نخدم بأ ما تنساش. دونك هذا هو اللي يمكن يقول بك فيه. اولا شنو كيديروا؟ كيحط لك مثلا مارش دو بوتونسيال زائد بوي دو بوتونسيال، اولا شي حاجه ممكن يجمع لك جوج ديال الحوايج في دقه واحده. هادو هما التمارين اللي ممكن يحطوا. اوكي دونك انت ما خصكش تقول بيان سور غادي نتبعوا غير واحد داكشي اللي هضرنا عليه في الاول وغادي نخرجوا هذا البروبليم هذا. دونك لو بروميير كا كندرس الحالات بيان سور، قلنا عندي جوج ديال الحالات ولا ثلاثه. الا كانت او سوبيريور ا في زيرو شنو كيوقع؟ دونك في لا ريجيون 1 قلنا فاش كندرس الحالات كنحط الحاله وكنشوف في لا ريجيون 1 وفي لا ريجيون 2 شنو كيوقع. نورمالمون هنا خصني نحط ليكواسيون ديال شرودنجر جينيرال، دونك كنحطها هي الثانيه هنايا فاش نحط البوتونسيال نحط ليكواسيون ديال شرودنجر، بعد ندوز للحالات. بروميير كا الا كانت او سوبيريور في زيرو، دونك لا ريجيون 1 كنعرف بان البوتونسيال كيساوي زيرو، دونك او غتكون كتساوي او سي. دونك في دو بريم 1، دونك انا غير باش تفهموا شنو كندير هنايا. دونك الحاله الاولى لا فونكسيون غتكون هي هادي زائد دوزيام او على اش بار او كاري في 1، دونك هادي هي لا ريجيون 1 نخليها ايكال زيرو. هادي قلنا كنسيبوزي بان هاد لا كونستونت هي واحد كا 1 او كاري، دونك كتجيني في دو بريم 1 زائد كا 1 او كاري في 1 est égal à 0. Ok, donc هادشي في la région 1. في la région 2 يعني إلا كانت v est égal à v0، دونك هنا غتجيني دوزيام او ناقص v اللي كنعرفها v0 على h بار كاري فوا في 2 est égal à 0. اوكي دونك حتى هنايا بيسك الحالة الأولى هاد او ناقص v اللي سوبيريور à 0 حيت راني في الحالة الأولى، دونك هنا يمكن لي نسيبوزي واحد k2 زائد k2 au carré في 2 est égal à 0. دونك هادي في la région الثانية. اوكي هاد لا سوليسيون ديال لا ريجيون 1 كنعرفها ديجا، دونك قلنا الا كانت او سوبيريور ا في 0 دونك في 1 اكس كتكون كتساوي ا اكسبونونسيال اي كا 1 اكس بلس بي اكسبونونسيال موان اي كا 1 اكس في 2 نسميها ا بريم ولا نسميها سي دي اكسبونونسيال اي كا دي اكس بلس تي اكسبونونسيال موان اي كا دو اكس. اوكي دونك ها انا حطيت لي سوليسيون في لا ريجيون 1 وفي لا ريجيون 2. اوكي دونك تكونوا متفاهمين على هادشي واش مفهوم هادشي. الا ما كانش عندكم خلي شي سؤال، الا بان لكم شي حاجه قولها لي نعاودها. دونك ليطاب الثانيه، دونك خصكم تعقلوا على هاد لي زيتاب هادو. ليطاب الثانيه هي ايدونتيفي لي ديفيرون تيرم د لا سوليسيون دو لي دو ريجيون. دونك كنخدم هنا دونك عقلوا على هادي. الا لقيت لا سوليسيون الحاله الاولى كتكتب على شكل اون بلان مونوكروماتيك، فاش يكون الاي هنايا الاي يعني اون بلان مونوكروماتيك. اوكي في هاد الحاله كنخدم هاد الانالوجي اوبتيك. غنقول لكم شنو كتقول هاد الانالوجي. الا كانت بلس اي كا اكس هادي كتسمى اون اوند انسيدونت، يعني لو سونس دي اكس بوزيتيف. الا كانت موان اي كتكون هادي اون اوند ريفليشي. اوكي دونك dans la région 2 on assimile les ondes monochromatiques, c'est exponentielle ik2, donc c'est une onde اللي هي transmise.
وهاد لو تيرم هذا سي اون نوند ريفليشي ابري ترانسميسيون. اوكي دونك ها حنا حطينا هاد لي ديفيرون تيرم كل حاجه شنو كتعني. دونك هادي هانتوما شوفوا هنا في البويد بوتونسيال باش يبان لكم. لا ريجيون 1 دونك هانتوما نحاول نبين لكم هادشي. في لا ريجيون 1 لقيت دو سوليسيون، لقيت بانها كتساوي اكسبونسيال اي كا 1 اكس. قلنا هادي il correspond لواحد لوند انسيدونت. لوند انسيدونت بيان سور فاش توصل لواحد الحيط ولا واحد الباريير ولا واحد المرايه شنو كيوقع لها؟ واحد لابارتي كتريفليشي وواحد لابارتي كدوز. اوكي هاد لابارتي ريفليشي في هاد ليكواسيون ماتيماتيك هي هذيك لو تيرم بي اكسبونسيال ناقص كا 1 اكس. علاش؟ حيت مازال في لا ريجيون 1 هنا راني مازال فيه. وهاد لا ترانسمي هي سي اكسبونسيال بلس اي كا اكس. فاش كتكون بلس اي كا اكس يعني راك سويفون لي اكس بوزيتيف، يعني كتمشي فهاد بيان سور. و لو تيرم الثاني دونك انا نهضر على لو تيرم الثاني اللي هو دي اكسبونسيال موان اي كا اكس، هو لو تيرم يعني بحال الا كيضرب في شي حاجه هنايا، كاين شي حاجه هنايا وكيرجع. دابا عاد نناقشوا واش ليكزيستونس فيزيك واش كاينه ولا ماشي كاينه. دونك الحاله الاولى دونك هذا علاش ما كاينش. عندك واحد لوند ياك هنا نورمالمون باش ترجع باش ترجع ليا. دابا هاد لوند افترضها هي نسى عليا هاد لا ريجيون هادي وافترض هادي هي لوند انسيدونت. باش توقع لها واحد ترانسميسيون او لا واحد ريفليكسيون او ترجع للور شنو خصها تضرب في شي حاجه. بويسك هنا ما عندكش هذا راه مارج دو بوتونسيال، يعني راه ما عندك والو هنا فين تضرب. دونك هاد لا سوليسيون ما خصهاش تكون. يعني شنو كنقول؟ يعني خصني نقول بان دي تيغال ا زيرو. دونك هنا حددت دي انطلاقا غير من انالوجي اوبتيك. نحاول نعاودها، كنحاول نشرحها مزيان نحط لكم الشومه. نتمنى انكم تكونوا فهمتوها. هذه هي الانالوجي اللي كنخدم. قلت لكم هذه بالنسبه دايره بالمارك، هي بالنسبه لي زوند بلان مونوكروماتيك، يعني بالنسبه لا سوليسيون اللي فيها اي كا اكس لوند ايفانيسونت غادي نشوفوا شنو كندير. دونك قلت لكم بوتونسيال هذا هو الويد بوتونسيال داير شي حاجه بحال هكا. عندي نورمالمون قلبتو اوكي. عندي كما قلت لكم دو ريجيون. عندي دو ريجيون، هذه هي لا ريجيون 1 هذه هي لا ريجيون 2. في لا ريجيون 1 عندي لا سوليسيون قلنا هي ا اكسبونسيال اي كا 1 اكس. قلنا هذه في لوبتيك هذه راه كتشبه لواحد لوند انسيدونت. اوكي علاش؟ حيت فيها هنا واحد بلس كا اكس يعني انسيدونت. لوند انسيدونت فاش كتوصل لواحد الحيط كما قلت لكم شنو كيوقع لها؟ كتضرب وترجع. ها هي رجعت. هذا هو لو تيرم الثاني اللي هو سي اكسبونسيال ناقص اي كا اكس. بيان سور اي نوند الا كانت جايه تقدر واحد الطريف منها يدوز، يعني يقدر واحد الطريف يدوز. دونك هذاك الطريف الجوج راه في لا ريجيون 2. دونك شنو غادي ندير؟ سوا غادي ندير سي اكسبونسيال اي كا 2 اكس سوا غادي ندير دي اكسبونسيال. بويسك انا قلت لكم بان لوند ريفليشي او لوند ترانسمي حتى هي كتكون فيها بلس اي. دونك غادي كنقلب. دونك فين عندي لو تيرم فين عندي بلس؟ عندي هنايا بلس اي كا 2 اكس. دونك هذه اللي غادي توصف ليا لوند ترانسميس. بيان سور لو تيرم التالي هو هذا غادي يكون هو اكسبونسيال موان اي كا 2 اكس في واحد دي. هذا غادي يكون هو لوند ريفليشي حيت هاد لوند فاش تمشي غادي ترجع. دونك حنا شنو قلنا؟ بويسك انا ما عنديش لوند فين غادي تضرب، هذه اللي فاش تمشي ما عندهاش شي بلاصه اللي غادي تضرب فيها وترجع. دونك شنو كنقول؟ هذا ما يمكنش يكون هاد لو تيرم هذا. دونك شنو كنقول؟ كنعطي دي تيغال ا زيرو باش نطير هاد لو تيرم هذا. اوكي دونك هنا لقيت لو بروميير كويفيسيون غير بلانالوجي اوبتيك. اوكي علاش؟ حيت كما قلت لكم هنا راه ما كاينش اوبستاك. دابا نشوفوا الحاله فاش كيكون عندي اوبستاك، يعني كتكون عندي اون مارج دو بوتونسيال. دونك الا كانت عندك اون مارج دو بوتونسيال اللي درتها بحالها غاديك الساعه هذه غادي يكون ضروري غادي. علاش؟ حيت لوند غادي تمشي كاين واحد الحيط هنا غادي تضرب فيه وتقدر ترجع. اوكي دونك انا بويسك ما عنديش دابا هذه الحاله هذه يعني في مارج دو بوتونسيال. دونك هاد دي تيغال زيرو. دونك حنا عرفنا دي علاش تيغال زيرو. دونك الا بغيت نعاود نكتب لا فونكسيون ديالي في لا ريجيون 1 قلنا هي هذه ما تبدلات فيها والو، مي في لا ريجيون 2 تولي تكتب على هذا الشكل.
اوكي يعني عندي غير اون اوند كتسمى بروغريسيف، هذه كتسمى اون اوند يعني غير كتمشي ما كترجعش. لوند ستاسيونير هي شي حاجه اللي كتبقى دير بحال هكا فيها السينوس. دونك لوند ستاسيونير هي اللي هي كما قلت لكم كورده مفيكسين بجوج ديال الجوايع، سوا غادي تبقى دير لك هاد الموفمون هذا تبقى تطلع وتهبط يمكن لك تجربها، سوا غادي دير لك شي حاجه بحال هكا سا ديبون. هنا غادي تكون لا فريكونس دوبل اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هذه كتسمى اون اوند ستاسيونير. ليكواسيون ماتيماتيك ديالها هي اللي فيها ا اي كا 1 بلس بي موان اي كا اكس، يعني اوند انسيدون بلس اوند ريفليشي، لا سوم ديالهم كيعطيني اون اوند ستاسيونير. ولا كانت عندي غير اوند انسيدونت ولا اون اوند ريفليشي بوحدها كتكون كتسمى اون اوند بروغريسيف. دونك هادشي كنعرفو في لي زوند مزيان. دابا نشوف الا لقيت شي شيما ندخلها هنايا. دونك لوند ستاسيونير كما قلت لكم بحال شي كورده لاصقه فشي حبل هنايا ولاصقه هنايا لي بو ديالها ولا الطرف ديالها ملاصقين كيتحركوش. ولوند بروغريسيف شي حاجه كتحرك. سي اون اوند كي بروغريس دو ليسباس، سي اون اوند كي اوسيل يعني كتبقى دير غير هاد الموفمون هكا بحال الكورده ديال الجيتار. الكورده ديال الجيتار كدير غير شي حاجه بحال هكا، يا اما كدير هكا يا اما كدير هاد الموفمون هذا، يعني كتبقى بلاصتها. الا شديتي واحد البوان ام، شديتي واحد البوان ام، هذيك البوان ام شنو كدير غير كتبقى ديبلاصا لتحت وتطلع للفوق، يعني ما كتحركش. مي لوند بروغريسيف هي شي حاجه كتحرك، يعني راه كتمشي بحال الموجه ديال البحر. الا حطيتي واحد ام راه كتكون في الاول مثلا هنا في تي تيكال صفر، في تي تيكال 1 راه كتمشي. اوكي باش تفهم اون اوند ستاسيونير و لوند بروغريسيف. وهنايا كما قلت لكم لا سوم ديال دو زوند اون اوند ريفليشي بلس اون اوند ترانسميس انسيدون كتساوي اون اوند ستاسيونير. نرجع لهنا. دونك دابا حددت دي بقى لي ا و بي و سي. شنو غادي ندوز؟ غادي ندوز للقاعده الثانيه اللي كتقول لي بان ليكواسيون اولا لا فونكسيون دون بمعنى الي كونتينيو في لي بوين اللي لو بوتونسييل اللي ديسكونتينيو. فين عندي البوتونسييل ديسكونتينيو؟ عندي في لو بوين اكس ايكال ا زيرو. دونك شنو غادي نكتب؟ نكتب جوج علاقات هادو، غتجيني ا زائد بي ايكال سي في بريم تجيك هي اي كا 1 ناقص بي ايكال اي كا 2 ايكال سي. دونك عندك جوج ديال لي زيكواسيون. دونك شنو كندير في هاد الحاله هادي؟ كنحاول اكسبريمي لي كونستون دانتيغراسيون بي اي سي اون فونكسيون مثلا بلومبليتود ا. كنحاول نكتب كلشي اون فونكسيون دو ا. اوكي دونك هذه هي الميثود بويسك عندك ثلاثه ديال لي فاريابل وعندك غير جوج ديال لي زيكواسيون. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نكتب chaque deux variables en fonction de a مثلا نختاروا a. شنو غادي نديرو هنايا؟ هنا غتجيب هاد اي غتختزل لك مع هاد اي، وهاد كا 1 غادي تجيبها لتحت باش تجيك كادو على كا 1 ودير لا سوم مثلا ديال هاد جوج ديال الاخر باش تختزل لك بي وتبقى لك ا اون فونكسيون دو سي اولا سي اون فونكسيون دو ا، وثاني دير الزائد وتمشي لك دير الناقص وتمشي لك ا وتبقى لك بي اون فونكسيون دو سي. اوكي دونك هذا هي كتلعب بهم. ما عرفتش واش بانت لكم ولا الصعوبات حتى هي باش حتى واحد ما يصدع على راسي. دونك كتجيني ا زائد بي تيكال سي، ا ناقص بي ايكال اكيد مشات ل اي كا 2 على كا 1 سي. دونك الا درت لا سوم ديال هاد جوج ديال لي زيكواسيون 1 بلس 2 شنو تعطيني؟ غتعطيني جوج ا ايكال 1 بلس كا 2 على كا 1 سي. يعني الا سولتك شنو هي سي اون فونكسيون ا، حيت انا بغيت نكتب كلشي اون فونكسيون كا، دا ا هي جوج كا 2 بلس كا 1 ناقص واحد ا. دونك هنا لقيت سي. ولا درتي واحد ناقص جوج شنو تعطيك؟ غتعطيك جوج بي ايكال واحد ناقص كا 2 على كا 1 سي. دونك عاوتاني اوكي دونك بي تجيك هي ان دومي 1 ناقص كا 2 على كا 1. وشنو هي سي؟ هي جوج 1 بلس كا 2 على كا 1 ناقص واحد. دونك هنا تحاول توحد المقامات وتقلب هذا باش تختزل لك شي حاجه كتعرف دير هادشي اون فونكسيون دو ا بيان سور. دونك انت لقيتي بي اون فونكسيون دو ا. دونك كتحاول تعوضها هنايا في ليكواسيون الاولى وغادي تعطيك وتعمل بأ تعطيك شي حاجه بحال هكا. دونك ا اكسبونسيال اي كا اكس هو الطرف الاول، و بي الا عوضتيها بالقيمه ديالها تعطيك شي حاجه بحال هكا. الثانيه الا عوضتي سي كما قلت لكم هي هذه هي جوج
كا زائد كا2 يتقلبوا يهبطوا لتحت، ولتحت تجيك كا1 فوا كا2، اولا كا1 تبقى غير كا1. الا وحدتي هنا المقامات تجيك كا1 زائد كا2 على كا1، وإلا قلبتيها بهاد الموازان تجيك كا1 على كا1 زائد كا2. اوكي راك فاهم؟ دونك هيا لقيت في 1 و في 2. دونك هنايا كيقول لي دونك نورمالمون ديما فاش كنحدد الفي 1 الفي اكس، السؤال هذا هو السؤال، يعني كنخرجهم ضروري خصني نخرجهم بدلاله ا ولا بي ولا سي. هو كيقول لي مثلا خرجهم لي بدلاله بي ولا بدلاله سي ولا بدلاله ا، ولا كيخليها لي اوفير. الا خلاها لي اوفير كنختار مثلا ا، نكتب له كلشي بدلاله ا ديال لوند انسيدون، يعني الكوفيسيون ديال لوند انسيدون. وراه كيقول لي حدد لي كوفيسيون ديال ريفليكسيون ديال ترانسميسيون. باغ ديفينيسيون ريفليكسيون هي في ار او كاري على في اي او كاري. لوند ريفليشي كما قلت لكم هي هذه انسيدونت، هذه ريفليشي. دونك كتجيك هي بي او كاري على ا او كاري، وإلا عوضتي بي بدلاله ا، دونك هنا خصني نعوض بي بدلاله ا. دونك بي بدلاله ا هي هذه بي بدلاله ا. دونك إلا درتي بي على ا غتعطيك، ودرتي الموديل او كاري يجيك هادشي او كاري. اوكي وكاين مثل منه تجيك كا1 على كا2. هنا هاد دو راه مشات ليا مع دو منساش، دو راه تختزل. دونك انت لقيتي ار تي، هذيك الساعه سوا غادي تخرج حتى هي بالعلاقه ديال اللي هي سي على ا الموديل ديال سي او كاري، اولا لوند ترانسمي على لوند ريفليك انسيدون. دونك انا باش نشرح لكم شنو كندير هنا. دونك تي راه هي في ترانسمي او كاري على في انسيدونت او كاري فوا K2، يعني لوند ترانسمي K ترانسمي على K انسيدون K1 ترانسمي. كنعرف بأن لوند ترانسمي قلنا الكوفيسيون أو لومبليتود ديالها هي بي أو كاري، ليكسبونونسيال الموديل ديال ليكسبونونسيال إي تيتا هو واحد، دونك بلا ما نكتبو. ديال لانسيدونت هي أ أو كاري، وهنا غادي ندير K2 على K1 زيد بي كنعرف بي ديال أ، دونك كنحاول نكتبها هي أن ناقص K2 على K1 هي أن ناقص K2 على K1 فوا K1، donc fois K1 على K1 زائد K2 فوا K2 على K1. دونك هذه هي تي. نزيد نبسط، هتجيني هنايا هي K1 ناقص K2 على K1 فوا K1 على K1 بلس K2 فوا K2 على K1. دونك غيمشي لك هذا مع هذا، غتبقالك هي K1. وما تنساش هنا واحد الموديل أو كاري، راني نسيت هادشي كامل راه أو كاري. غير هذا ما داخلش غير هادشي. دونك هادشي راه أو كاري. دونك تجيك K1 ناقص K2 على K1 بلس K2 au carré fois K2 على K1. اوكي نشوف هادشي اللي درتو هو هذاك، ويمكن لك تفيريفي. دونك هنا لا تقال هادشي اللي تيجي هنايا نحسب شنو حسبت هنا، واش الار ولا بي على ا. حسبت هنا درت بي على ا، نورمالمون ضرب على هادشي. دير هنا في ريفليشي هنا راه حسبت الار نورمالمون، إلا ضربت على هادشي ضرب على هادشي، يعني بي على ا راه هو الار، الموديل ديال بي او كاري على الموديل ديال ا او كاري راه هو كوفيسيون ريفليشي. دونك كتجيك شي حاجه بحال هكا. ترانسمي حتى هو ساهل، سواء تخدم العلاقه ديال ا ناقص ار، يعني تجيك هي واحد ناقص K1 ناقص K2 على K1 زائد K2 او كاري، ما كاين مسهل منه. اوكي دونك هادشي اللي كاين في هاد الاخر. ندوزو الدوزيام كا، هي الا كانت او محصور ما بين 0 و في 0، يعني او ناقص في 0 انفيريور ا 0. دونك حتى هنا غادي يكون عندي دو ريجيون، ديما دو ريجيون، يعني كنختار البوتونسيال فاش كيكون نول والبوتونسيال فاش كيكون في 0. هنا غادي يطيحو في جوج حالات، في دو بريم 1 بلس K1 او كاري في 1 est égal à 0. هنايا راني في الحالة الأولى فيزيك، يعني هاد لاسوسياسيون كنعرفها، يعني انرجي سينيتيك. هنا غادي تجيني الانرجي توتال كتساوي الانرجي سينيتيك. وغادي نديفيني عاوتاني K1 او كاري اللي هو نفس الكا اللي هضرنا عليه في الأول. لا ريجيون الثانية يعني او ناقص في 0 غادي تكون نيجاتيف. اوكي يعني كنوضع واحد المتغير اللي هو كا او كاري، افيك كا او كاري هو ناقص جوج ام او ناقص في 0.
على اش بار او كاري. اوكي يعني هذا راه كيبان لكم راه ماشي ان نومبر دوند، هذا راه ان نومبر دوند علاش حيت بوزيتيف حيت راه غيال. هذا راه ماشي نومبر دوند علاش حيت كومبلكس حيت انت كتبان لكم هنا او كاري كيساوي شي حاجه نيجاتيف. اوكي دونك ديما هذه اللي كان هاد لا سوليسيون هادي ديال هاد ليكواسيون كما شرحنا في الفيديو الاول كنعرفوها هي هادي اون اوند كتسمى ايفانيسونت. ولا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هي اللي هضرنا عليها في الاول علاش حيت عندي بلوس كان او كاري وهاد كان اللي غيال هو لوند بلان مونوكروماتيك يعني بحال الكان الاول. نديرو نفس اللعيبه. دونك هنا عندي الا درت لانالوجي اوبتيك عندي واحد لوند انسيدونت اللي هي هادي في ار هي لوند ريفليشي اللي فيها الموان وفي ان هي في اي زائد في ار. اوكي دونك هذه هي في ان ديال اللي عندي هنايا. في ان هي لوند ريفليشي او الانسيدونت زائد لوند ريفليشي. في لا ريجيون 2 لا سوليسيون اي ريال اون ايتيدي كان هنا كندرسو لا كونفيرجونس. دونك فاش كيكون عندي لا سوليسيون اللي كتكتب على هذا الشكل هذه يعني ماشي اوند بلان مونوكروماتيك يعني اوند ايفانيسونت كندرس غير لا كونفيرجونت. كنعرف بان هذا لو تيرم هذا الا مشات اكس لانفيني شنو كيوقع هذا لو تيرم هذا كيولي كيمشي حتى هو لانفيني. يعني هذه سي اون سوليسيون اللي هي نون فيزيك علاش حيت لا فونكسيون لون ديما كتكون بورني يعني كتبدا من واحد الحد وكتسالي فواحد الحد يعني اوتوماتيكمون السي خصو يكون ضروري خصني امبوزي عليه يكون كيساوي زيرو. دونك هنا لقيت السي غير بلا كونديسيون ديال الكونفيرجونس و الديفيرون. دونك نتوما ركزوا كتكون عندي اون بلان مونوكروماتيك كنخدم بالانالوجي اوبتيك يعني اون انسيدونت اون ريفليشي اون ترانسمي وكنشوف الحاجه اللي اللي كتانولا يعني انطلاقا من لانتربريتاسيون فيزيك. باش كنخدم لي زوند ايفانيسونت كنشوف شكون هي لي كونفيرجونت وشكون هي لي ديفيرجونت. اوكي مثلا في هذه الحاله هذه كيبان لك بان مجاز اكس للانفيني هاد لو كويفيسيون هاد لو تيرم هذا كيمشي للانفيني دونك الي ديفيرجون دونك سي خصها اوتوماتيكمون تكون كتساوي زيرو باش نحاول نحيد هاد لو تيرم هذا. الحاله الثانيه كيبان لك هنا بان اكس الا مشات للانفيني كتكون كونفيرجون مي اكسبونسيال موان اي كا اكس فوقاش كديفيرجي هي الا مشات اكس ناقص لانفيني. مي كنعرفوا بان ناقص لانفيني ما كتنتميش لا ريجيون 2 اللي كينتمي لا ريجيون 2 هو بلس لانفيني. دونك هنا كيبان لكم هنايا لا ريجيون 2 راه كاين غير بلس لانفيني ما كاينش موان لانفيني. اوكي دونك هاد اللوند ديجا راه ما كايناش في هاد القنت هذا. دونك هادي سي اون سوليسيون اللي هي فيزيك. ولوند ايفانيسون ديما كنرمزوا لها بهذا الشكل هذا كتكون شي حاجه بحال هكا فيها واحد ليكسبونونسيال كتهبط. هاد ليكسبونونسيال ناقص اي كا اكس كتكون شي حاجه بحال هاد لي زوند ايفانيسون غتبقى تلقاهم هما لي زوند اللي كيتكرياو في لا سيرفاس فاش كنضربهم بواحد لوند مثلا الكترومغنيتيك. دونك فاش كنضرب واحد لا سيرفاس بواحد لوند الكترومغنيتيك كتكري واحد لوند اللي كتسمى لوند ايفانيسونت وهاد لوند ايفانيسونت كتبروباغي في لا سيرفاس ما كتهبطش لتحت. دونك هذه دابا تشوفوها ان شاء الله من بعد في لي كور الفيزيك. دونك هذه هي وصلت لحيدت السي بهاد لا ميثود هذه. دونك السي ما بقاليش. دونك شنو بقى لي نخدم لا ريلاسيون ديال الكونتينيتي ديال لا فونكسيون. دونك توت لي ريزولتا بوف اتر اوبتوني ا بارتير دو كا بريزون. هنا كاين واحد لا ميثود حتى هي زوينه هي يمكن لي نستنتج هاد لي ريزولتا اللي درنا دابا غير خصني نعوض كادو حيت اللي كتبدل ليا ما بين هاد الكا الاول والكا الثانيه هي كادو كنعوضها بايكا وكنخلي نفس لي كوفيسيون. Donc dans ce cas, on retrouve que R est égal à 1, donc l'onde transmise, il n'y a pas d'onde transmise, T est égal à 0, donc il y a réflexion totale. Ok. Résumé, particule traversant une marge de potentiel, donc il y a le résumé اللي نقول هنايا. كنقسم la marge de potentiel de région 1 و région 2. La région 1 كندرس الحالات اللي كانت E كبر من V0 و E صغر من V0. donc إلا كانت E صغر من V0 كتكون عندي هذه هي لا سوليسيون هي لوند بلان مونوكروماتيك بالنسبه لجوج الحالات. الريجيون الثانيه الا كنت خدمت في الحاله الاولى يعني او سوبيريور في 0 كتكون عندي هذه هي لا سوليسيون هذه هي في 2 ديالي. والا كانت او انفيريور في 0 كتكون هذه هي لا سوليسيون ديالي. يعني هذه هي لوند اللي كاينه في هذه لا ريجيون هذه وكنديفيني ك 1 و ك 2 و ك بهاد الطرق هذه. دونك هذا هو الريزومي اللي يمكن لي نقول على المارش دو بوتونسييل. دونك d'un point de vue classique la particule d'énergie E inférieure à V0 autour de la marche doit rebondir en x est égal à 0 et repartir dans le sens contraire avec une vitesse identique. Impossibilité de franchir la marche de potentiel, sa vitesse est V2, elle est imaginaire et ne peut pas se trouver dans la région 2. Donc هذه d'après la physique classique. إلا لحتي واحد الكرة ضربتيها في واحد الحيط كنعرفوا بأن ديك الكرة كترجع لك. اوكي يمكن لاش ديباس حيت ديك البويد بوتونسييل راه بحال واحد الحيط.
مي لا فيزيك كلاسيك كتقول لي واخا يكون عندك حيط لا بارتيكول يمكن لها دوز، وهذا اللي غادي نسميوه ليفي تونيل، اللي هو عاوتاني ما بين لي كيسيون اللي كبيره في لا فيزيك كوانتيك واللي عجيبه. يعني بحال الا جديتي مثلا هاد الستيلو يدخل لك هنايا، هنا راه حيط نورمالمون، هذا راه واحد الحيط يعني ما كيخليش يدوز، مي في لا فيزيك كوانتيك كتقول لي بانه يمكن له يدوز. الا شديت واحد لا بارتيكول وحطيتها قدام واحد الحيط راه يمكن لك تلقاها في لا ريجيون الثانيه. كيتكريا واحد الفينومين اللي كيتسمى ليفي تونيل، هو اللي كيمكن ليا باش يفسر لي هاد اللعيبه هادي. دونك هادشي اللي غيكون في هاد الفيديو هذا. نتلاقاو فيديو جاي ونهضروا على باغي البوتونسيال، وغادي يبقى لي جوج ديال لي فيديو هما اللي غادي ندرسهم، وبيان سور غنخدموا شي امتحان باش نساليو مع هاد الميكانيك كوانتيك واحد.